Also ich freue mich. Es ist ja, merke auch, dass sie Freude haben, dass sie ja, wenn ich vielleicht auch mal einen Scherz machen soll, das haben die Ägypter, glaube ich, eh gerne, wenn man lachen kann. Und ja, es gibt wahrscheinlich im Leben auch nicht so viel zu lachen, und es ist gut, wenn man zwischendurch mal etwas Ablenkung hat und sich freuen kann. Und wenn das dann natürlich noch mit Siegen passiert, dann macht es noch viel mehr Spaß. طبعا دي حاجه بتسعدني جدا ان العلاقه بيني وبين الجمهور كويسه كده. انا بحاول دايما ان انا اساعدهم، واكتر حاجه بفكر فيها الحياه بقت قاسيه جدا، والواحد ما بيلاقيش الفرحه كتير في الحياه، فبحاول من حين لاخر يا اما عن طريق روح الدعابه اللي المصريين بيحبوها، ان انا اعمل حاجات بتوصل عند الجمهور بيستقبلها بيضحك عليها. لحظات الضحك اللي الجمهور بيضحكها دي بالنسبه لي بالدنيا كلها، لان انا ببقى مبسوط جدا ان انا اسعد الناس. اما ده كمان بيكمل بانتصارات وفوز، ده بيبقى سعاده كمان اكبر ان انا اسعد الناس دي كلها، ده حاجه كبيره جدا، لان زي ما قلت لك الحياه قاسيه صعبه، ولحظات السعاده بنسرقها من الحياه دلوقتي، فاكيد حاجه تسعدني جدا ان انا اكون سبب في سعاده الناس دي كلها.